ثانية ادارة ميلودي، وبدي اشكر فيني رومي تحديدا لانه كان اول شرط عنده انه بدنا نشوف هالنجوم مين اللي عم يصوت لهم، فكانت بكل شفافية هذا ال program. واسمح لي اقولها ما حدا يفتكرها لا غرور ولا شيء، اكثر برنامج وقلتها على الهوا هلا من لحظات، اكثر برنامج كان واضح صادق بمصداقيته باعلان النتائج هو برنامجي، فما حدا يزعل مني. يعني بقدر استنتج انه انتم قبل الجمهور كنتوا حابين تعرفوا بالفعل مين اللي بيستحق اللقب وبالفعل مين عنده جمهور. نحن كل اللي بدنا نقوله الناس بدها تصوت، يعني هذا program احصائيات statistique، ولكن كل الفكرة وما فيها انه الناس صوتت، الناس اختارت اسماء النجوم، ونحن عم نعلن على الهواء اكيد الاسماء. بالنهاية شو بتحب تقول لخبر عاجل ولكل اللي ربحوا اليوم واستلموا trophée من ميلودي؟ بدي اشكر كثير خبر عاجل، زكريا بدي لك ميرسي كثير لانه انت على طول عن جد عم تواكبنا، thank you، تحديدا انا باي شيء بعمله. بدي اشكر خبر عاجل وبتمنى لكم ضلكم على طول بنجاح. تسلم، شكرا. ميرسي، شكرا لك. شكرا.